السلام عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ كلشي مزيان؟ بغيتكم تكونوا بخير وعلى خير يا الحباب ديالي، يا الفنين ديالي، يا المتتبعين الزوينين ديالي. اللايكات ديالكم الحباب، الكومونتيرات ديالكم، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم قصر في الجنة العزاز الغاليين. الحبايب ديالي، واحنا ماشيين ماشيين وما جينا، حمقونا اسره مشوهة، حمقونا. اليوم نهار جديد والفيديو جديد مع البقه. هي قالتها لراسها، حنا والله ما قلنا لا حنتي بقى غتصنتوا على الفيديو ديالها. هي قالت انا بقى بقى بقى، وبنتها زينب كانت كتقول لها انت بقى. زينب كانت كتقول لها بقى بقى. حنا دينا مشينا على كلام زينب. واش في اخباركم؟ السريعة غبرات، واش جات لها شي جلطة؟ واش جات لها شي تبكيمه؟ واش شنو؟ والسريعه فينك السريعة؟ وظهر وبان يا السريعة، عليك الامان السريعة. دابا عاد ضربتي في الصحيح، ضربتي في كلام امك ثم امك. سيتي السريعة ملي كنتي كتبكي كتقول الوالدين ديالي خوتي ما راضيينش عليا، كنتي كتخرج مكسيريه. راه ما عندك. ايوا السريعة دابا شكون هزك؟ شكون غيهزك؟ ما بقاو لك حباب، ما بقى لك بوكريشه، ما بقاو لك، بقاو غير البق. غنخليكم المقاطع ديال السريعة وغتبعوا الفيديو من الاول للاخر، لان ثلاثة د المقاطع، كل مقطع كيقول لك انا فين بان مع مقطع اخر. غنبداكم من بكيه، ماشي اول بكيه، واحد المقطع بالبكيه ملي كانت كتستعطف العائلة ديالها، كتقول لهم ما تسمحوش فيا من فضلكم، انا خدامه وغيجي واحد الوقت غندير الدار، غندير الطوموبيل وغنرجع. وعدي انا يا وعدي انا. غتشوفوا التماثيل العزاز، شوفوا التمثيل والاستعطاف، باش قور دارت الذهب، باش قور دارت 30 مليون د الذهب ولا شحال، وباش دارت الفيلا دوبليكس ماشي الفيلا. الفيلا باقي الا بقات مستمرة على هذا التمثيل باقي غدير الفيلا ولا piscine، ما تنساوش، وشي كات مع الباب. المهم السريعة عاقبك البريق. سمعوا الحباب، سمعوا، تمعنوا. وفعلا انني مني شفتها الصحة ديالها مأثره بزاف، خصوصا نفسيا. كتقول لي كنخاف عليك بنتي بزاف. هذه كتهضر على يماها. ما كنتش باغية نبكي، ولكن هادشي لا بكي قلبك، كنتي كتجمع الفلوس الخلاعه بكي. مزمني، ما عرفتش شنو الحل، ولا ما عرفتش شنو الحل اللي نقدر نديرو معاها، حيت انني ما بغيتهاش تبقى تتاثر في هادشي. ما كرهتش لدرجة ان خويا قال لي انه ملي غادي يرجع يقدر يقطع الويفي باش ما تبقاش تفرج، لان صافي تهورت بواحد الطريقة صعيبة بزاف. مسخوطه ديال يماك انتينا، مسخوطه ديال يماك. هادشي اللي كنعانيه في اليوتيوب كتعاني انتينا، كتخرج الاسرار ديالك. واش اللي تخرج تقول السارجور، واللي تخرج تقول الغوز، واللي تخرج توري المناطق كامل، هذه ماشي دابا باش غتبكي شكون غيضيقك؟ كتعاني بسبابي. هذه مسخوطه هذه، ما عرفتش شنو غادي ندير. ودابا كتعاني المشكلة، دابا انتينا كتعاني بسبب بوكريشه. ما تفرجيش، ولكن ما كتقدرش. كنلاحظها في الدار، غير كنحط الفيديو كطير تفرج، لقاها مشيت كتجري باش تفرج. صافي هي كتحط الفيديو وماماها كتمشي باش تفرج فيا انا فقط، كدير لك المشاهدة ماماك، ماشي مشكل. كتفرج فيهم وداكشي راه كيأزم. انا راه ملي كنت كنتفرج راه كنت غنحمق. كنت غنحمق. انتينا كتفرج في راسك وكتحمق. ما نتفرج حتى في واحد، لا اللي ضدنا لا اللي معانا لا. وارتحيت نفسيا وليت انسانه طبيعية وهذاك، ولكن الام ديالي ما قدرتش نقنعها. يا المسخوطه، يا المسخوطه، ما خليتي يماك، ما خليتي باباك رضيو عليك، ولا يماك ترضي عليك، ولا خوتك يجيو عندك، ورجعتي مرمية مجليه. بكي كنقولها ماما سمحي لي. اما سمحي لي، فات الفوت. كنت كنتمنى ان الزواج يكون عادي. الزواج هيكون عادي. انتي كي كتعصري انا كتقتلني بعدا. والزواج عادي، انتينا مسختيه. اصعب حاجة ممكن تطرالك في حياتك هو ان عائلتك ما تقدرش تزورك. هي قلتيها براسك. تجلسي معاهم. عائلتك ما تقدرش تزورك وتجلسي معاهم وما يجي عندك حتى واحد. هادشي مأثر عليا بزاف. كل مرة كيقول لك غادي نجيو غادي نجيو غادي نجيو، ما كيقدروش يجيو. ها ما كيقدروش. بعتي راسك رخيصة، بعتي راسك على ود الادسنس. يعني بواحد يعني خايف. هاد الفيديو الحباب ماشي دابا، خايف لدرجة انه شفت هذا الفيديو ماشي دابا باش ما تطيحوش غالطين. هذا الفيديو كان باقي بوكريشه في الزليليق، وخاف ان شي واحد يصور يعني شي حوايج. استشروا معاها العائلة ديالها والوالدين، قالوا لها اختار هما حنا، هما الادسنس، هما الفلوس، هما اليوتيوب. هي اختارت الادسنس. ما بقاتش حياتي كيف ما كانت، ما بقيتش انا هي داك لبنى اللي كنت مندمجه في عائلتي. خصك الفلوس. انسانه غريبة على العائلة، غريبة بزاف. حسيت بالغربة. حسيتي بالغربة؟ هو لاباس. هو سمعتوا الحباب، قالت العائلة ديالها جلاوها، ما بقاوش باغينها. المفضوح قال لك هي دارتها لراسها. سمعتوا؟ قال لك انا درتها لراسي، الوالدين ديالي وخوتي ما بقاوش كيقولوا لي غنجي غنجي غنجي، ما كيجي حتى واحد. دابا رجعت غريبة ومدلوله ومشايطه كاع، لان الفعايل ديالك دولة الحرام. خلاها لك يوسف المرضي، قالها لك يوسف المرضي، قال لك انتينا شيطان. فهمتي؟ وتسمعوا هذا كنت كتبكي فيه. غنحط لكم المقطع كيف كانت كتنمر على الشريكة ديالها، على سعاد. ولكن الصمته كدور والبزيم كيقصح. جات النوبة ديالك، جات النوبة ديالك، سواء خدمة، سواء اللعبة، سواء الفيلم، سواء الادسنس، سواء كيما. المهم الوقت ديالك جا، غتشرب نفس الكاس. سمعتي البقه؟ سمعتي السريعة امشتتت العائلة. دابا الربايب ديالك معاك، وانتي كنتي كتشاطي ودواطي في يماهم. يلا كنتي كتشاطي ودواطي في يماهم. منصور باذن الله تعالى. ياسمين شكرا عزيزتي. سمعوا الحباب، سمعوا الحباب، سمعوا سمعوا. خصني غير نوصل لكم المقطع اللي كخصني انا. اسمع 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 الحباب. سمعوا الحباب وقبلوا على هذا التصوير. سمعوا الحباب، سمعوا. ندخل هكا. شوفوا المسخوطه. علاش كيدير لي عمق داك، ما عرفتش علاش كيعواج لي. هي كندخل كتجيني العوجيه، كنبقى ندير. شوف وهكا راه كدير دابا. اسمح فيك بوكريشه، راه هكا كدير. اذا طحتيني بالخضوريه. هادي ماشي غاد حماق، ماشي غاد حماق على الادسنس. هادي كيشدني ال claquage هنا، كنبقى ندير. جاو ما جاوش، فين راهم جالسين؟ هادي دير المستحيل على ود الفلوس. ديالكم شرات دوبليكس وصافي. هكا كنبقى انا جميع تنمرت على سعاد. كيجيني داك ال claquage ها. خرج انتينا في اليوتيوب على العالم. شوف لحية، شوف لحية. عندك حمو، قال لك كاين غزني. كتشوف حمو، الناس كتشوف حمو. اش كنجلس الناس كلشي متبت، وانا انا ومرة مرة ندير بالخضوريه. انا هاني غامله، ها الغموليه، ها الغموليه. شتو يا عيب الله، شتو التنمر، شتي التنمر. ما كنقدرش نهضر. ايه عباد الله، شو على الفعا، على الفعا القرطيطه. هادو هما احسن اسلحة الدمار في هذا العالم. حمو باقي لك شي بخور ولا نشري لك؟ شو على بنت الحرام، فوضى نشري البخور. شتو التنمر البنات، شتو التنمر اللي شبعات سعاد من هاد المسخوطه. انا ما نكذبش عليك، سعاد ثقيلة، الله يحسن لها في العون، الله يحسن لها في العون اللي شبعت معاك التنمر. يا الفعه القرطيطه، يا الفعه القرطيطه، يا اللي شبعت معاك التنمر سعاد. ولكن خلص هذيك الطلاق اللي كنتي فرحانة به، هذيك الطلاق تلغى، هذيك الطلاق سعاد ما غتبقاش، ما بغاتش تطلق. هذا الفيديوهات الحباب باش نكون معاكم صريحه، هذه المقاطع بينت لكم مقاطع قدامين، لان هذه ما خلاتش كلشي فضيحة اللي نزلت كامل مفضوح. هادو مقاطع قدامين كنبين لكم كيف كانت كتنمر على لالتها سعاد، ودابا جا وقت باش تخلص ديك الطلاق باش كنتي فرحانة وكتبكي عليه باش يتم، راه ما غيكونش الطلاق، غيتلغى. وغدا ولا بعدو عندهم الجلسة، انا ما عرفتش واش غدا ولا بعدو. المهم الطلاق تلغى، واللي بكات سعاد واللي تنتفت سعاد غدوز فيه انتين، وان شاء الله الله يجمل الشمل سعاد مع بناتها وولادها. وبوكريشه هو معاك كيطحنك كل نهار يخرج الفيلم جديد، كل نهار يخرج لك السيناريو جديد. شوفوا الحباب، عاود غنحط لكم واحد المقطع كان باقي بوكريشه في السجن، مشات عنده للزيارة وخرجت قالت لك بوكريشه وصانا الا جات سعاد وجابت الدراري يزوروني في السجن راه ما غنخرجش، ووصاني قال لي انتينا كل ثلاثة اجي، ممنوع تخلي النهار ديالك لشي واحد. ودابا هانا جيت معاكم باش تعرفوا الحقيقة. انا خلوقه. اسمع الحباب، اسمع. الانسان كيتبدل وكيتبدلوا بزاف ديال الحوايج ديالو. زيد البقه، زيد البقه، الارشيف ديالك كامل موسخ، الارشيف ديالك خانز يا البقه، الارشيف ديالك خانز. سمعوا الحباب كيف كانت دير، كيبدلوا عليه لا عاش يكفي هادشي اللي عاشو. زيت هي الزوجية، هادي راه الزوجية، وهادي عقد الازدياد ديالك. فالله يطلق سراحو والله يخليه لينا والله يطول في عمرو. ها بوكريشه ديالي، بوكريشه ديالي، هذا بوكريشه ديالي، هذاك بوكريشه ديالي. سيربح البوكريشه. اسمع، من سيربح بوكريشه؟ اسمع اسمع. بوكريشه ديالي، هذا بوكريشه ديالي. من سيربح البوكريشه؟ إنها لبنى، إنها السريعة، إنها البقة، هي التي الحمد لله، الحمد لله سمعناها من فمك ياك البنات. قلت لكم هي كتقول أنا البقة، إنها السريعة، إنها البقة، هي اللي ستفوز ببكريشة. هي هاي ما كنت ديك الساعة كانت زعما الله يطلق سراحو. سمعوا، والله يخليه لينا والله يطول في عمرو. بوكريشه ديالي، هذا بوكريشه ديالي. من سيربح البكريشه؟ إنها لبنى، إنها السريعة، إنها البقة، هي التي ستربح بكريشة. لماذا؟ لأنها إنسانة طيبة، إنسانة خلوقة، بزاف، إنسانة صبورة، بزاف، إنسانة تحترم زوجها. زيد احترم. علاش اليوم خرجتوا ما كتحترموش؟ المنطق أن تفوز هي به فقط. إنه لي وحدي، هذا لي وحدي. هاد بوبا وبو عرفتو كيتريني ال traction، عرفتو كيرجع من هنا ولا كيتريني ال traction، والراجل خرج معوق من الطهار. لا اليوم كنا فرحانين الصراحة، كنا سعداء وفرحانين لان كلشي كنقولوا. ما عرفتش مع مده وبعيد علينا، ما عرفناش رد الفعل ديالو، ما عرفناش شنو اللي يكون، شنو غيكون اثر فيه شنو. ولكن لا، بوكريشه بوكريشه، وحنا حاضينا، حنا حاضيين. جنود الخفاء. سمع سمع. انا زيارتي والله ما نفلتها. هو قالها لي قبيله، قال لي نبغي كل زيارة تكوني حاضره، انا غندير له الرأي ديالو، ما نفلت حتى زياره. عندك تفلت، ولكن دابا غيفلت، دابا غيفلت لك يا الزغبيه. احتفظ على ديك التصويره دعنقها، وبقى يبوس فيها ودعنق. اوعدي يا وعدي يا الفضيحه. صراحة مهما كانت الظروف ما يشوف مني الا الخير. غادي نمشي نعاود امي، نعاون ميمه، غادي نحطو الغدا لان غيجيو. المهم تهلاو في راسكم، باي باي. ويا فرحي ويا سعدي برويشلي، ويا فرحي ويا سعدي برويشلي، فرحي ويا سعدي برويشلي. تستاهل البوسه. سمعتوها الحباب؟ هاد ماشي هذه فضيحه. ايوا سمعتوها الحباب، كلشي على عينكم. درعه التصوير وتهلا في ديك التصويره، والمشكل ديك التصويره فرطتي فيها، والمشكل بوكريشه خصو يجيب المراة الثالثه، وديك التصويره فرطتي فيها يا الملعوقه، وكغا حطيتيها تبقى تدرعها وتقول لها يا فرحي ويا سعدي برويج لي من سيربح بوكريشه، انها البقه، البقه الذي ستربح بوكريشه، انه لوحدي وبس. ايوا خلاه لك في الطاس، واخا يكون غير الادسنس، المهم خدم بيك، واخا يكون غير خدمه. حنا عارفين يعني الخدمة دابا شهر 12 و10 و9 طالع الادسنس و11 كلشي خدمه، ولكن واخا يكون غير كيخدم راه خدم بيك. هو بنتو قال لك انا تكلتو عليا نوض نخدم انا بنتي، ديك النهار هو اللي ما يكون لكمش. ولكن تينا البقه، البقه انه خدام بيك. انا ما كنعرفش قبلوا عليا الحباب، انا كتقتلني. قال لك انه لوحدي يا بوكريشه يا الحبيب ديالي، وكتبرر في ديك التصويره، وعندك تفرط في ديك التصويره يا الزغبيه، باش ما يكون بوكريشه كلامه على صح، وكنخافو غيكون كيتكلم صح، وين يدير الثالثة ويطلع الأطسر يدير بام، والبزبوز يبقى يشرشر، والبزبوز يبقى يشرشر على بوكريشه، وانتينا كدرع ديك التصويره، ويا بوكريشه ويا بوكريشه وخليتيني، ويا بوكريشه خليتيني ولمن خليتيني، وبوكريشه وسعاد عمال عليك ديك الساعة، سعاد غطيح ديك الشعورات ديك الساعة سعاد طيح ديك الشعورات من هنا ومن هنا، ودعمل عليك الرجل على رجل والنضاضر فوق الراس. ايوا تقول لك ايوا دابا تحرق، ايوا دابا تشوي، يلي قال لك تحرق، تطير من المقله للمقله، من الطاجين للمقله. ايوا المهم السريعة هذا حالها، السريعة ما خرجت ما والو، ما عارفين غبر وعباد الله، لا السريعة لا بوكريشه. كيوجدوا للصلح، كيوجدوا للصلح. ايوا دابا شافوا البدوية تصالحت مع بناتها، دابا غيوجدوا للصلح. الحباب ديالي واش لا مقاطع، ويلا جينا نزلنا لكم المقاطع وراه كارثة. الحباب ديالي حتى لهنا وبركة، اللايكات، ال partage والكومونتيرات ديالكم الزوينين، الله يسهل عليكم في الدنيا وفي الاخرة، الله يعطيكم قصر في الجنة يا ربي يا الحبيب. احنا غير كنتفرجوا ونشروا. الحباب ديالي بسلامه عليكم، الى الفيديو الاخر.